نقول لكم مرحبا بكم معايا والف مرحبا ان شاء الله مع ام غيان. اليوم حباباتي بغيت ندير معكم لازان اللي جا في خاطري بزاف وبغيت نبارطاجي مع خواتاتي وباش تستافدوا منه ان شاء الله. كما كنتوا تشوفوا راني مذوبه هنايا، نذوب بلاصه بيشاميل اللي نخدموها عاد نمشيو نديروا لاصوص بولونياز. الوغ هنايا راني مذوبه 100 غرام تاع الزبده، وراني دايره لها 100 غرام تاع الفرينه. هيا نعاود نزيدو عليها الحليب كيما موالف. راني ديجا سبق ودرت لكم واحد الفيديو مانيش عارفه تاع كغاطون ولا حاجه هكا، ديجا درت فيها البيشاميل. غير هي انا بغيت ندير معكم بيشاميل ثاني في لازان باش تستافدوا منها، باش ندير لكم لا غوصه تاع لازان كامله. الوغ كما كتشوفوا هو داب لي هنايا الدهان، نحركه كما هكا. الفرينه نديرو غير بشويه، الكازا مجهد نقصت لها غير شويه هكا كما كتشوفوا. نحركو غايه الغايه خواتاتي. ها هو داب لي دابت لي الدهن والفرينه. دوكا غادي ندير عليه الحليب غير بشويه باش نكحز هذا منا، نديرها في ليفي باش نصب الوسع. فوالا كما كتشوفوا فوالا هكا باش نخدمها على خاطري. خصنا نخلطو مليح هذا الخليط باش تنطلق لنا وتولينا لاصوص تاع بيشاميل. نصا يمشي لي في سون بلون طرافاي معليش. كما كتشوفوا خواتاتي حتى خلطتها غايه الغايه، حبست الفيديو باش ما يجينيش طويل. كما كتشوفوا خلطتها غايه الغايه. دوك غادي نحك فيها شويه تاع جوز الطيب، غير شويه ماشي بزاف. فوالا غير هكا، نزيدو غير شويه. فوالا نزيدو فيها شويه تاع ملح، غير شويه هكا بزاف. باسكو غادي نديرو الملح ثاني في لاصوص بولونياز، صافي خص ما نملحوش بزاف. وشويه تاع الفلفله البيضاء الحاره. فوالا ونزيدو نحركو. جات شابه جات بنينه بزاف هاد لاصوص بيشاميل. واللي ما عندهاش الوقت كما قلت لكم خواتاتي وتكون مزروبه، تشري لي ساشي وديرهم في الدار تحيدهم هي. وكي تكون هكا تحق اكله تبغي ديرها بلاصوص بيشاميل تخرج غير لي ساشي ولا خدامه ولا. فوالا كما كتشوفوا لاصوص بولونياز تاعي راه واجده. دروك غادي نطفي عليها ونمشيو نخدموا مع بعض لاصوص بولونياز. اسمحوا لي لاصوص بيشاميل راه واجده، نقول لكم لاصوص بولونياز. فوالا سمحوا لي خواتاتي. فوالا هي تطبخ، كي تطبخ صاي نطفيو عليها. فوالا ها هي واجده. دوكا نمشيو نخدموا لاصوص بولونياز مع بعض خواتاتي. ولينا خواتاتي مع لاصوص بولونياز اللي غادي نخدموها كما كتشوفوا دايره مقله، ونشعل عليها الغاز غير بشويه من قصت لها. دوك غادي نديرو فيها شويه تاع زيت الزيتون، شويه، ونديرو فيها شويه تاع زيت نباتيه شويه، باسكو راكم عارفين الكفته فيها الجمش فيها الشحم. ودوك خليتها تحمل المقله. هنايا في هذا الروبو راني نديرها 2 تاع البصلات صغيورين مع 3 تاع ريسان تاع الثوم كما كتشوفوا. غادي نطحنها ونولي مع خواتاتي. كما كتشوفوا هنايا صاي طحنتها غايه الغايه. دوك غادي نحيد هذا لا تاع هذا تاع الروبو. غادي ندير هاد البصله اللي طحنتها في الروبو تاعها، غادي نديرها في المقله اللي تشحر غير شويه. فوالا دروك غادي نحركوا البصله مع الثوم كما كتشوفوا. ودوك نمشيو نجيبوا الكفته باش نقيسوها هنايا.
كما كتشوفوا هنا خواتاتي كيشحر شويه تاع هاد البصله مع الثوم مع زيت الزيتون، زيت نباتيه، شحرتها غير شويه شويه، هي مازال باقي لي خضره. دونك غادي ندير عليها الكفته، ندير لها الكفته كاع واش نحتاجو. انا ماشي مكثر الكفته، ندير غير شويه باش نستافد من هذاك الثوم والبصله اللي شحرتها، نستافد منها، نخليها شويه خضره باش نسمد لي مذاق بنين. وندير هنايا القزبر وشويه معدنوس، راني طحنتهم ثاني في الربوهات صغيور. نقلع كلش وندير لها شويه تاع الماء كيما موالف. هاكو توالفتوني دروك كيفاش ندير نختار هذا الروبو تاع الماء، نزيد فيه الماء ما نسيبش. كما كتشوفوا هنايا خواتاتي شحرتها غايه مع الفيونداشي، كما كتشوفوها طيبت لي. غادي دوك ندير فيها شويه تاع كركب، غير شويه، وندير فيها شويه تاع زنجبيل ثاني، غير شويه ثاني، غير ماشي باش يمد لنا الكو. هي لازان الفغي لازان تاع الكور ما يديروش فيها القزبر ومعدنوس وهاد الصوالح هادو لي زيبيس تاع العرب تاعنا ما يديروش فيها، بصح انا نبغي ندير فيها باش تمد لي الذوق بنين. هذا سيني بيس جابتو لي واحد الاخت من المغرب، مخلط فيه كلش هكا. ونديرو فيه هاد الورقه تاع الرم ثاني اللي غسلتها ديجا، ونحرك غايه الغايه. كما تشوفوا دوكا نمشي نملحها، نملح الكفته بشويه تاع الملح. وهذا الربو اللي تحط فيه البصله والثوم درت فيه شويه تاع الطوماطيش تاع الطوماطيش هذه مصبره، هذه غادي نفرخها هنايا كما كتشوفوا. والربو الصغير اللي تحط فيه القزبر ومعدنوس راني خلطته بشويه ثاني تاع ماء ونزيده هنايا ثاني. ما تخافوش من الماء، غادي نشف لكم الماء ما يقعد لكمش، راني موالفه نديرها هذه الطريقه. اكله بلا قزبر ومعدنوس والثوم ماشي ماكله كاع، سورتو البصله ثاني تزيد في هذيك البنه بنينه بزاف. دروك نزيدو فيها الطوماطيش لاص طوماط تاع الليغوم اللي راكم موالفين معايا بها. فوالا درت فيها 2 مغارف هكا، لا قد 2 مغارف. ونزيدو شويه طوماطيش ثاني مطحونه هذه اللي تنبح هكا. فوالا وغادي نخلط مليح هذا الخليط ونخليها طيب على خاطرها. كما كتشوفوا هنا خواتاتي من بعد ما كملت لا صبرونيه تاعي وجدتها غايه الغايه. المقادير اللي درتها معكم خواتاتي درتها هنايا، درتها كلشي درتها قدامكم. الوغ دركا راني درت هنا الماء يطبخ، ما درتهاش على باطل، غادي نفهمكم علاش درتها. باسكو انايا اللازان اللي غادي نحتاج لي في تاعه هادو اللي نباعو في القوابس، غادي نفهمكم درجه بدرجه خواتاتي. هادو تاع لي بواط كما كتشوفوا تاع بانزاني، ماش غادي ندير تاع الفخي باسكو الفخي غادي انا كي نشريه فيه بزاف لازال ما نخدمهاش كل يوم، نخدمها خطره بالك في الشهر ولا ونص تروح لي ديعه هذاك يغسل لي يخضر لي ونقيسه. سبوغ انا شريت من هذا، خليت ساشيه وحده وساشيه وحده باقي كاين بالعام ما يخسرش. وهذا بزاف البنات وبزاف الناس اللي داروه وما يخرج لهمش مليح في الطبق، يولي لهم كيما الشيبس يتقرمش. تسمى غادي دوك نفهمكم كيفاش يخرج لكم باش يخرج لكم مليح. خص تحكموا طاجين ولا كاسرول ولا حاجه، تدفيو الماء كما كتشوفوا تخليوه يطيب. الوغ كي تخليوه يطيب تحطوا هنا تاع اللي فيه هكا لداخل. فوالا انا دايره 9 هنايا كما كتشوفوا، ونخليوه يطيب مانيش طافيه الغاز، نخليه يطيب هكا 5 دقائق ونطفي عليه. فوالا ما نديرو له لا ملح لا والو، ونبلعو عليه ونخليوه 4 دقائق 5 دقائق يطيب، نعنولوه مع بعض ان شاء الله.
كما كتشوفوا انا خواتاتي كي وجدت كلشي، وجدت لي في تاع لازان طابولي درتو في المطابخ كما كتشوفوا. درت لاص بيشاميل وجدتها مع خواتاتي، بولونياز وسي باغاي. نمشيو دروك كنخدموا في البلا ديريكت. تحكموا مغرف ولا نص مغرف ومغرف هكا كما كتشوفوا. ما ديروش على هضرتي، شوفوا واش كاين نخدم في يديا احسن، باسكو الستريس دي فوا يحكم الانسان يتعقد. فوالا غير هكا، غير فيت في. فوالا كيما كتشوفوا هنايا كي درت سي با لا بان تدهنوا خواتاتي البلا تاعكم بالزبده ولا الزيت. نجيبوا شويه تاع لازان كيما كتشوفوا غير كيما هكا. فوالا دركا نجيبوا سمحوا لي لاص بيشاميل ماشي لازان. نجيبوا لي في تاع فوالا، من الاحسن يكونوا طابخين مليح بيان كوم يلفو. ونحطوا الحبه ونسيوها غايه الغايه كما كتشوفوا. هذه ترست لي معليش ماشي مشكله. كما كتشوفوا كي درت 3 تاع الورق تاع لازان، درت 2 كيما هكا وواحد كيما هكا، سا ديبول بلا كيش كيكون عندك. دوكا عاود نحكموا لاص بولونياز. فوالا فرشوها غايه الغايه. كما كتشوفوا نجيبو لاصوص بيشاميل، نفرغوه هكا شويه باش نخدمو ضربه واحده. كما كتشوفوا هنايا فرغت بزاف وغادي نزيد نحسر شويه. دركا نجيبو لي في تاع بولونياز ونحطوها على الفيونداشي ولا بيشاميل كما كتشوفوا هنايا. نجيبو كاع هاد الكفتة كي درت لي في تاع لازان. يعني نقطع لكم في الوقت تاع لازان خاطرش باش تطلع لي من الماء تعذبني شويه، بصح معليش غير وحده فيهم اللي تقطعت لي. دوك نفرغ كلشي. هذا درت طبق واحد تاع لازان وهذا الزوج. دوك غادي نزيد عليه الثالث وندير عليه لاص بيشاميل ونزيد عليه الفرماج كريه ونديرها في الفور طيب كما كتشوفوا. فوالا دركا نجيبو لاص بيشاميل. كما كتشوفوا الطبق التالي هذا نزيد فيه هكا شويه تاع لاص بيشاميل. سمحوا لي لاص بيشاميل التاليه هذه تما جاوني 3 تاع الطبقات تاع لازان تاع الورق تاع لازان. جاوني 9 في هاد البلا تاعي في هاد السنيوه. شوفوا كي جاتني. دوك من بعد نوريها لخواتاتي. دوك من بعد كي درت هاد السطح هذا التالي بلاص بيشاميل غادي نجيب الكريه هكا نحط عليها وندخلها في الفور طيب 180 درجه. نطيبها او مام طو من الفوق ومن تحت على خاطرها. فوالا كما كتشوفوا. فوالا خواتاتي كما كتشوفوا الطبق جاني شباب. هي لهنايا. دوك غادي نديرها في الفرن نتلاقاو من بعد ان شاء الله. فوالا حبيباتي كما كتشوفوا كي طيبت لازان تاعي قسمت لكم ان بتي مورسون باش تشوفوه الداخل كي جا داير. جا شباب جا تشهي بزاف شهيتكم بالصحه ان شاء الله كما كتشوفوا.
من الاحسن الوراق تاع اللازان كما فهمتكم طيبوها في الماء، ما ديروهاش هكاك من الباطا وتحطوها، غادي تقصح لكم وتطلع لكم وما طيب لكمش، الوغ تولي لكم كيما الشيبس وهي خضراء. من الاحسن تفيدوها في الماء حامي ولا تفرغوا عليها ما طبخ وخليوها ترتاح هكاك، ولا طيبوها كما طيبتها انايا كاع احسن واحسن. ولا حبيباتي بقاو على خير، تهلاو لي في لسانكم، دمتم في عيد الله وحفظه. السلام عليكم حبوباتي.